قبل ما تشوفوا الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة عن طريق الضغط على الزر صابوني وتفعيل الجرس باش توصلوا بالجديد ديال القناة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بتلاميذ السنة الأولى إعدادي خيار فرنسية في درس جديد اللي هو درس ديال بروبورسيوناليتي أو ما يسمى باللغة العربية درس التناسبية، اللي هو درس ماشي جديد بالنسبة لكم لأنكم ديجا تعرفتوا عليه في الابتدائي. وكيف العادة نبداو باكتيفيتي رقم 1، recopie puis complète le tableau suivant. الو عندنا ان طابلو على هذا الشكل. لا لين الاولى عندنا فيها كوتي دان كاري اون سنتيمتر، ولا لين الثانيه عندنا فيها لو بيريمتر دو كاري اون سنتيمتر. يعني السطر الاول عندنا فيه الضلع ديال واحد المربع بالسنتيمتر، والسطر الثاني بغينا نعرفوا المحيط لو بيريمتر دو كاري اون سنتيمتر. الوغ بالنسبه للسؤال يقول قلنا كومبليتي لو طابلو. الوغ باش نعمروا هذا الطابلو هذا كنعرفوا بان المحيط ديال المربع كيساوي لنا الضلع في 4، يعني باش نعمروا هذا البيريمتر دو كاري il suffit اننا نملتيبليو هذا الكوتي هذا باغ 4، يعني 1 فوا 4 كتعطينا 4، 2 فوا 4 هي 8، 5 فوا 4 كتعطينا 20، و 10 فوا 4 هي 40. يعني على حساب الا كان الكوتي 10 سنتيم المحيط كيكون هو 40 وانت غادي. الوغ بالنسبه للسؤال الثاني يقول كومون باس-t-on دي نومبر دو لا لين 1 او نومبر دو لا لين 2، كيفاش كنمروا من الاعداد ديال السطر الاول الى اعداد السطر الثاني. اذا الى لاحظتوا معايا هنا دائما كنا كنضربوا في 4. الوغ هنا اون ملتيبليون لي نومبر دو لا لين 1 par 4. والآن ندوزو الأولا كبيرة اللي هي لا بروبورسيوناليتي. عندنا أولا صغيرة طابلو دو بروبورسيوناليتي. ديفينيسيون أشنا هو طابلو دو بروبورسيوناليتي. Alors un tableau est dit de proportionnalité lorsqu'on obtient chaque nombre d'une ligne en multipliant le nombre correspondant de l'autre ligne par un même nombre qu'on appelle coefficient de proportionnalité. اذا كيف ما شفنا في لاكتيفيتي اننا دائما الا بغينا نلقاو البيريمتر ديال هذاك لو كاري كنا كنضربو في لو ميم نومبر اللي هو 4. هذاك 4 كيتسمى الكويفيسيون دو بروبورسيوناليتي. وبما ان جميع اعداد السطر الثاني لقيناهم دائما اننا كنا تنضربو السطر الاول في 4، دونك هذاك الطابلو سي ان طابلو دو بروبورسيوناليتي. عندنا اكزامبل واحد. On remplit une baignoire avec de l'eau au rythme suivant. عندنا le temps en minutes وعندنا la quantité d'eau versée en litres. Par exemple, pendant 2 minutes, la quantité d'eau versée est 4,6 litres. Et ainsi de suite, pendant 20 minutes, عندنا 46 litres. Alors, on compare les quotients. On a يعني كناخدو يا اما اعداد السطر الثاني ونقسموهم على اعداد السطر الاول او العكس بجوجهم صحاح. الوغ مثلا في هذا ليكزامبل خدينا هاد الاعداد ديال السطر الثاني اللي هما لي كونتيتي دو فيرسي وقسمناهم على لو طون اون مينوت. 4.6 على جوج عطاتنا 2.3، 23 على 10 حتى هي عطات 2.3، 46 على 20، 161 على 70. يعني جميع اعداد السطر الثاني ملي قسمناهم على اعداد السطر الاول عطاونا نفس العدد اللي هو 2.3. الوغ في هذه الحاله اون رومارك que les quotients sont égaux، كلهم كيساويو 2.3. دونك هذا الطابلو هذا سي ان طابلو دو بروبورسيوناليتي. ها هي دونك سو طابلو اي ان طابلو دو بروبورسيوناليتي. وهاد القيمه اللي خرجت لينا هنايا اللي هي 2.3 سي لو كويفيسيون دو بروبورسيوناليتي. نشوفوا اكزامبل جوج. Le tableau suivant indique les tarifs de vente de CD par correspondance. عندنا في لا لين الاولى لو نومبر دو سي دي وفي لا لين الثانيه عندنا لو بري اون درهم. الو باغ اكزومبل ان سي دي كيدير 15 درهم، 2 سي دي 25، 3 سي دي 35 اي انسي دو سويت. الوغ اون كومبار لي كوسيون. الوغ هنا خدينا 15 قسمنا على 1 كتساوي 15، خدينا 25 قسمنا على 2 ما عطاتناش نفس القيمه اللي هي 15، وانما عطاتنا 12.5. يعني هنا اون فوا لقاو هي جوج ديال الاعداد مختلفين. الوغ هاد الطابلو هذا سي با دان طابلو دو بروبورسيوناليتي. الوغ نشوفوا شنو كتبنا هنايا.
les deux quotients ne sont pas égaux, donc ce n'est pas un tableau de proportionnalité. Alors, il suffit, هذه واحد la remarque, il suffit de deux quotients différents pour affirmer que ce n'est pas un tableau de proportionnalité. يعني ملي كتلقى غير جوج مختلفين سي با لا بين انك تكمل تقسم 35 على 3 و44 على 4 و50 على 5. اون فوا كتلقى جوج مختلفين كتحبس وكتقول بان هذا الطابلو سوني با ان طابلو دو بروبورسيوناليتي. الوغ ندوزو الان لي زابليكاسيون. عندنا لابليكاسيون الاولى vérifier que le tableau suivant est un tableau de proportionnalité. alors هنا نجو نشوفو عاوتاني العلاقه اللي كاينه ما بين اعداد السطر الثاني والاعداد ديال السطر الاول. الوغ هنا عندنا 55 على 11. 55 على 11 ها هي 55 على 11 الا حسبناها كتساوي لنا 5. وايضا عندنا 47.5 47.5 الا قسمناها حتى هي على 9.5 كتعطينا 5. نفس الشيء 35 على 7 35 على 7 حتى هي كتساوي 5. واخيرا 12.5 على 2.5 حتى هي كتعطينا 5. يعني ان جميع اعداد السطر الثاني الا قسمنا على اعداد السطر الاول كتعطينا نفس العدد اللي هو 5. دونك هذا سي ان طابلو دو بروبورسيوناليتي. يعني هنايا فيريفي هما اصلا قالوا لنا فيريفي كو لو طابلو سويفون est un tableau de proportionnalité. Alors نجوز السؤال الثاني préciser le coefficient de proportionnalité de ce tableau. alors الكويفيسيون في هذه الحاله تيكون هو هذا الخارج اللي كيخرج لنا اللي هو 5. دونك هنا le coefficient de proportionnalité de ce tableau est 5. ندوزو الان لابليكاسيون الثانيه. عندنا application 2. Voici les indications données pour la cuisson d'un poulet dans un four. Alors عندنا le poids du poulet en kilogrammes وعندنا le temps de cuisson en minutes. السؤال الأول y a-t-il de proportionnalité entre le poids et le temps de cuisson. alors هنا قالوا لنا y a-t-il يعني ممكن يكون ممكن يكون لا. دونك خصنا نحسبو ونشوفو. alors بالنسبه ل 60 فاصله او 60 الا قسمناها على 1.5 كتعطينا 40. يعني هنا 60 مقسوم على 1.5 كتعطينا 40. دونك 60 على 1.5 كتساوي لنا 40. ايضا 80 على 2 حتى هي كتساوي لنا 40. وايضا 90 على 2.5 حتى هي كتساوي لنا 40. اذا الى لاحظنا هنا بان جميع اعداد هذا السطر الثاني اللي هما لو طون دو كويسون مقسومه على لو بوا دي بولي اللي هما اعداد السطر الاول كيعطونا نفس العدد اللي هو 40. دونك هنا وي il s'agit d'un tableau de proportionnalité. ثم بالنسبه للسؤال ب préciser le coefficient de proportionnalité de ce tableau. والكويفيسيون دائما تيكون هو القيمه اللي كتخرج لنا ملي كنقسموا اعداد السطر الثاني على اعداد السطر الاول اللي هو في هذه الحاله كيساوي 40. والان نشوفوا ثانيا صغيره اللي هي ريبريزونطاسيون غرافيك تمثيل المبياني. alors عندنا خاصيه propriété. si les points du graphique sont alignés avec l'origine alors on est dans une situation de proportionnalité. قال لك الا كان التمثيل المبياني ديال هذاك الجدول عباره على واحد الخط مستقيم كيدوز من الاصل ديال المعلم فانه عباره على ان طابلو دو بروبورسيوناليتي. alors on construit les graphiques représentant les tableaux précédents على هذا الشكل هذا. alors اللي كانت عندنا فيه لا كونتيتي دو واللي كان عندنا فيه لو طون. alors كان عندنا مثلا بالنسبه ل 20 دقيقه هي 20 كانت لا كونتيتي هي 46. دونك ها هي 46 اذا هاد النقيطه هادي اي انسي دو سويت. alors هاد النقاط كلهم مثلناهم كنصيلوهم بواحد الخط كنلاحظوا بانه ضروري كيمر من هذا الاصل ديال المعلم كيمر من هذا الصفر هذا. دونك هذا سي ان طابلو دو بروبورسيوناليتي. يعني هذا ثانيا انطلاقا من الغراف كنعرفوا واش هذاك الطابلو واش دو بروبورسيوناليتي او لا. اذا باختصار الا كانوا النقاط كلهم تيمثلوا لنا واحد المستقيم تيمر من اصل المعلم بحال هذا الشكل راه طابلو دو بروبورسيوناليتي. والا ما كانش تيمر من اصل المعلم فهو سي با دان طابلو دو بروبورسيوناليتي. alors عندنا هنا les points de la représentation graphique sont sur une droite qui passe par l'origine. l'origine هو هذا او هذا او هذا الصفر.
Donc c'est une situation de proportionnalité. Par contre l'exemple الاخر ديال لي سي دي مع لو بري كنا شفنا بانه ماشي ان طابلو دو بروبورسيوناليتي، نشوفوها ايضا من خلال الريبريزونطاسيون غرافيك. الوغ اكزومبل جوج، هنا مثلنا جميع النقاط اللي كانوا عندنا. اذا بالنسبه لان سي دي كان تيدير 15 درهم اي انسي دو سويت. الوغ هنا منين ربطنا هاد النقاط بواحد المستقيم لاحظنا بانه ما تيدوش من هاد اصل المعلم، ما كيدوش من هاد الصفر. دونك هذا سي با دان طابلو دو بروبورسيوناليتي. الوغ هنا عندنا لي بوين دو لا ريبريزونطاسيون غرافيك ne sont pas alignés, donc ce n'est pas une situation de proportionnalité.